في هذه المنطقة الجبلية الجميلة منطقة أوزغيتا بإقليم الحوز واللي تتبتعد بحوالي 40 كيلومتر على مدينة مراكش، أسس شباب المنطقة نادي رياضي خاص بالقفز بالمظلات أو ما يعرف بالتحليق الحر في الهواء. هاد الرياضة اللي بدأت تنتشر بشكل كبير بهاد المنطقة على الرغم من خطورتها إلا أنها مغرية للسياح اللي تيجيون للمنطقة من جميع بقاع العالم. عبد الحكيم أحد مؤسسي هذا النادي الجديد بالمنطقة غادي يعطينا فكرة على النادي ديالو وكيفاش جا التأسيس. هاد الفكرة خويا علاش على هاد الناس هادو، شحال هادو هما كيجيو تقريبا شي 30 عام تيجيو من النصرى لهنايا. حتى حنا في الاول بشويه بشويه علمونا النصرى اللي علمونا. ديك الساعه دابا الحمد لله راه درنا شتي كل اللي درنا النادي ديالنا طافو اللي بغى اكوكو تاع هاد المنطقه هادي. دابا ان شاء الله راه دوزنا لي بروفي ديالنا، دوزنا بروفي د بيلوت كونفيرمي كاليفاسيون بي بلاص. دابا ان شاء الله يلا دوزنا وريقاتنا باش نخدموا حتى حنايا فهمتي. من دابا ان شاء الله اللي قدام العام الجاي بغينا ندوزو على حساب مونيتور. اش يقول لي عندنا الكلوب داخلين مع الجامعه. دابا راه كاين كلوب هنا في مراكش، كاين فاش يقول لي كاين في اكادير، كاين في قلو، كاين في الجزيره، كاين في الرباط. يعني كاين بزاف تاع لي كلوب دابا في المغرب. الناس اللي يحبوا يديروا بحال هاد الرياضه هادي يجيو ديك الساعه بغينا نخرطوا مع النادي لا من مراكش ولا من الرباط، من جميع النواحي. دابا راه كاين دابا الانديه. شحال تقريبا الثمن؟ ان شاء الله راه كاينه اش يقول لي كاينه واحد 400 درهم اللي كاينه فيها لاسورانس، فيها الانخراط. ديك الساعه كتنخرط مع النادي. ديك الساعه راه المونيتور كاين مع المونيتور في النادي كيعلمك. ديك الساعه كتجي كتريني واحد شويه كتريني الكونفلاج في الارض. كياخد نسبه اموا بحال هكاك. ان سيمين غدوز فيها ليكزامات تريني فيها واحد شويه الكونفلاج في الارض. من بعد ديك الساعه ملي كدير الكونفلاج مزيان ديك الساعه كطير ديك الساعه بوحدك. كدير واحد جوج طيره حتى هو مع مونيتور تدير مع بي بلاس. من بعد ديك الساعه راه كيعطيك الراديو تاعك تطير بالراديو. ديك الساعه كدوز المراحل. ديك الساعه ملي تيشوفك المونيتور اون فوا كطير بوحدك تيشوفك في الراديو. ديك الساعه راه ممكن كطير بوحدك. ديك الساعه كتشري لافوال ديالك، كتشري الماتريال عندك ولا كطير بالماتريال تاع النادي وكطير لراسك. ومن بعد ما عطانا حكيم فكرة ولو موجزة قرر باش ياخد طاقم مراكش الرياضية في رحلة إلى أعلى قمم جبال أغرغور. أغرغور اللي هي منطقة ترتفع بحوالي 1470 متر عن سطح البحر. هذا الموقع السياحي لأغرغور من الصعب توصل ليه بالسيارة، لهذا قطعنا مسافة ليست بالسهلة على الأقدام ديالنا. ومن بعد ما قطعنا مسافة 20 دقيقة بالسيارة وصلنا لقمة الجبل واللي تتسحر عشاق هذه الرياضة. وهنا بدأت الاستعدادات على قدم وساق، وحكيم والزملاء ديالو التركيز ديالهم كله منصب على مراقبة المظلات اللي غادي ياخدونا فيها في رحلة جوية وسياحية للمنطقة. وكيف تتشوفوا فقد أصبح القفز بالمظلات من المغامرات اللي تجلب عليها عشاق وهواة هذه الرياضة. وهنا غادي يعطينا هذا الشخص إحساس ديالو اللي تيقوم بأول تجربة بالقفز بالمظلة.
اولا قبل كل شيء انا اول مره كنجي لهذا الباساج هذا ديال الباراشوت، وصراحه هذه اول تجربه ليا، وداكشي علاش جيت باش نجربها. ابار سا من بعد غادي نقول لكم نوع ديال التجربه كي داير. والخلعه شادك شي شويه الخلعه؟ لا كنتحدى الخلعه. تتحدى الخلعه؟ سينو علي اونيفا. اونيفا. You came to do this. حكيم أبى إلا باش ياخدنا معاه في تجربة القفز بالمظلات السياحية فوق منطقة أغرغور، وبطبيعة الحال حكيم غادي يكون هو الربان ديالنا في هذه الجولة، وهذه التعليمات ديالو باش تمر الأمور على أحسن ما يرام. اول حاجه بغيت نجري معايا بحال هكا، غنجريو الاتجاه تاع الله. أيه غنجريو أيه منين اون فوا بغينا نقلعو، أيه بغيت تخرج يديك من هنا أيه وفرح حتى هي، بغيت ترجع يديك من هنا، نقول لك تقاد يديك، أها بغيت تقاد يديك، بغيت تخرجهم بحال هكا، أها بغيت تريح بلاصه اللي بغيت تشد بواحد يد بحال هكا أها من هنا، فرا من هنا هكا بحال هكا، بغيت تجر من هنا باش تقعد في بلاصه اللي فهمتي باش أيه. ترتاح فيها. أيه ديك الساعه ملي كترتاح صافي، ديك الساعه كتريح، ديك الساعه من ما كدير والو، ديك الساعه انت غير كتسرى صافي أوكي البيلوط. انا هو اللي أوكي ça marche. من بعد ما عشنا مع حكيم رحلة القفز بالمظلات، اتجه طاقم مراكش الرياضية لمنزل أحد الأبطال اللي غادي يتحدث لنا عن المشاركات ديالو الوطنية والدولية في هذا النوع الرياضي. فسميتو يعني دوزت انا لي كومبيتيسيون، دوزت تقريبا شي 4 في المغرب، اللي دازو في المغرب هما اللي دوزنا وحده في نيديغل في الجنوب، وحده في اغلو، وحده في هنايا في اغرغور، ودوزنا وحده اخرى في منطقه الرباط. تقريبا هذه شي 10 سنين وانا تنمارس هذه الرياضه هذه، ويعني المنطقه اللي فاش كنديروا، يعني انا كندير في اغرغور، كندير في الجنوب، كندير في سميتو، كنمشي شويه لاوروبا، كندير فولتيج شويه في اوروبا، وشديت ليكسبيريونس بزاف في اوروبا، وكنجي دابا كنمارس هذه الرياضه هنايا في اغرغور. يعني عجباتني بزاف، داكشي علاش بقيت تنمارسها. يعني كنديبلاصا، كنمشي للجنوب، كنمشي لتافروت، كنمشي لاغلو، الجزيره، نيديغل، اغلو، يعني كنمشي بزاف، كنديبلاصا بزاف. ومن حسن حظ فريق العمل التقينا بواحد المكون فرنسي برفقة البطل المغربي، وهنا غادي يحكي لنا على كيفاش بدا هاد الرياضة في المغرب. Voilà. Je vole au Maroc depuis plus de 10 ans, 12 ans, et en France depuis une trentaine d'années. Voilà. Et petit à petit, on a emmené des voiles au Maroc pour les amis. Découvert les sites petit à petit aussi. Il y a pas mal de sites au bord de la mer, vers Mirleft, à Glou, et beaucoup de sites à Guergour. Voilà, Mzouda, à Itourir, à Idbarka, dans la province de la Houz. Voilà, on vole souvent un petit peu partout. On a emmené les premières voiles il y a un petit peu plus de 20 ans maintenant. Et puis les pilotes marocains volent maintenant de leurs propres ailes. Alors moi je viens tous les ans, plusieurs semaines, des fois plusieurs mois pour voler au Maroc, mais on travaille aussi en collaboration avec des pilotes marocains, puisque des pilotes français viennent ici. Ça représente du tourisme pour le Maroc,
viennent voler dans les montagnes et je suis guide, comme d'autres moniteurs français le font. J'emmène des pilotes français voler au Maroc. Alors je suis compétiteur en France depuis plusieurs années, de vol de distance. Surtout je travaille en météorologie. Je prévois la météo pour des compétitions internationales, la Coupe d'Europe, Championnat d'Europe, Championnat de France. Voilà, j'étais directeur adjoint des championnats de France, plein de choses en France. Pour revenir un petit peu au Maroc, on m'a demandé de venir, ainsi qu'un autre moniteur, Bruno Couteau, de venir donner un petit coup de main à la Fédération royale marocaine d'aviation légère et sportive pour préparer les futurs pilotes marocains à leur carrière professionnelle ou devenir simplement des pilotes de loisirs comme Mourad, Hakim et bien d'autres sur la côte sud marocaine. Donc on a fait une formation pour les préparer au vol tandem, le vol que vous avez fait avec Hakim. Des professionnels marocains maintenant travaillent dans le parapente. Donc nous, on vient leur donner notre regard parce qu'on a un petit peu plus d'expérience que sur le plan professionnel et on les évalue et on leur a décerné la semaine dernière la première qualification de l'histoire du parapente au Maroc, voilà, de pilote de biplaceur professionnel et associatif.